ست سناء، الوضع يبشر بخير، ولا طالب مداوم. موضوع الغياب والتأخير أنا منتبهة إله. أنا اليوم بجتمع معاهم وأتكلم عن الغياب، عن التأخير. نعم. ممنوع ممنوع. أعزائي الطلبة، هذا اليوم جماعتكم لأمر هام وهي الغياب. الغياب أنا ضده تماما، لأن معناها تأخر الفهم والتعلم عند الطلبة. واليوم اثنين من زملائكم غايبين، هم أبو غايب وأبو سامي. وهذا بالنسبة لي أرفض رفضا قاطعا أن يغيب طالب عن الدرس. مفهوم؟ كلامي واضح؟ أنا قطعا أرفض أن تكون مدرستي من المدارس اللي تتخلف. مالك مالك، ماكو break ماكو break ماكو break، وخر وخر مالك، ماكو break ماكو break. هلا ابو غايب، طيب ماشي كيف بلا break؟ هلا ولك وخر مالك، طيب ماشي كيف بلا break.